السلام عليكم، ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده هنعمل مع بعض الطعميه في البيت بطريقه سهله وبسيطه جدا، وهقول لك اللي ما عندوش كبه او ما عندوش مطحنه يقدر يعمل الطعميه ازاي ويحتفظ بيها لشهر رمضان واكتر من شهر رمضان كمان بطريقه سهله وبسيطه جدا ومكونات جميله جدا. ما شاء الله الطعميه بتاعتنا زي ما انتم شايفين كده مقرمشه كده وجميله، لونها جميل جدا وناعمه جدا جدا، انعم من اللي احنا بنجيبها من بره كمان. وتقدري تتحكمي في درجه النعوميه بتاعتها، عايزاها ناعمه شويه او خشنه حسب ما انت عايزه. عملنا من نص كيلو فول الكمية اللي انتوا شايفينها دي كلها، وعملنا ضعف الكمية ما بنشتري من بره. يعني احنا لو احنا مثلا بنشتري طعمية ب10 جنيه، لا انت عملتي ب20 جنيه. لو بتجيبي طعمية، لو هتجيبي ضمة ب50 جنيه، لا انت عملتي ضمة ب100 جنيه. يلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول ونشوف الطريقة على طول. بس لو انتوا لسه جايين في القناة بتاعتنا واول مرة تشوفونا، انزلوا اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد منا، ولايك وشير لو الفيديو عجبكم. اول حاجة انا جبت نص كيلو فول من الفول المدشوش اللي بيبقى مقشر كده. وطبعا لو في اي حاجه وحشه بنشيلها، حبايه مسوسه مثلا، طوبه، اي حاجه بنبدا نشيلها وننقيه كويس، وبعدين بنبدا نحطه في ميه من بالليل للصبح او من الصبح لبالليل على حسب انتي وقتك متاح عندك ايه. بعد كده بقى باغيّر عليه المَيّة مرّة و2 لحد ما يبقى المَيّة بتاعته رايقة كده زي ما أنتم شايفين ونضيف. المكونات اللي إحنا هنضيفها النهارده، هنضيف ربطة كبيرة من الكرات، ولو ما عندكيش كرات تقدري تستخدمي بصل أخضر، وبصلاية متوسطة، وعندي كمان ربطة صغيرة من الكزبرة، وكمان 4 فصوص من التوم. بس دي كل المكونات بتاعة الطعمية. هابدأ بقى آخد البصل والكرات والخضرة والثوم كله كده أقطّعه كله مع بعضه عشان يساعد الكبة بتاعتي أو المفرمة بتاعتي إنها تطحنه ناعم أوي. وزي ما قُلت لِك لو أنتِ ما عندكيش كرات تقدري تستخدمي بصل أخضر، أو لو ما عندكيش تقدري تستغني عن الاتنين وحطّي كزبرة، بس تحطّي كزبرة بزيادة شوية. بعد كده بقى هابدأ أجيب الفول اللي أنا بلّاه، صفّيته من المَيّة كده كويس، وبعدين هاضيفه عليه وأقلّب المكونات كلّها مع بعضها. وبعدين عندِك حل من 3: يا إمّا لو أنتِ عندِك كاتشن، يعني مثلًا لو أنتِ عندِك المُحضّر الطعام ده تضربي فيه زي ده، تضربي فيه وبعدين تكمّلي بحاجة تانية هاقول لِك عليها دلوقتي. لو أنتِ عندِك المفرمة بتاعة البسكوت ما عندكيش بقى لا كاتشن ولا كَبّة، تقدري تستخدمي مفرمة البسكوت، تحطيه في المفرمة بتاعة البسكوت اللي إحنا بنستخدمها في العيد وتضربيها، إحنا كنا بنعمل فيها. لو أنتِ ما عندكيش لا كاتشن ولا مفرمة البسكوت، تقدري تستخدمي ال الكَبّة. لو أنتِ عندِك كَبّة تقدري تستخدمي كَبّة. طب لو أنتِ ما عندكيش الحاجات دي خالص، تقدري تستخدمي الخلاط، بس هنزوّد شوية مَيّة علشان خاطر الخلاط يضرب معانا، وبعد كده نبقى نصفّي المَيّة ديّة. نخلّي بالنا ما نخلّيش مَيّة كتير في الطعمية، عشان لو إحنا زوّدنا مَيّة كتير الطعمية لمّا نيجي نقليها في الزيت هتفُك مننا. ده أول طحنة كده أنا طحنتها، بتبقى خشنة شوية كده. وبعدين بعد أمّا أخلّص الكمية كلّها أول مرّة، هارجع أحطها تاني وأعيد عليها تاني كمان طحنة، هُم طحنتين 2 بس بإذن الله هتبقى كويسة معانا. لو وصلتِ هنا معايا للفيديو ما تنسيش تنزلي تحطّي لايك وتشتركي في القناة بتاعتنا، وتقولي رأيِك في الكومنتات لو النتيجة عجبتِك. ده شكل الخليط بعد ما خلص. أنا عندي هنا معلقة من البيكنج باودر. أنا ما باحبش أحط للطعمية كربوناتو، لإن الكربوناتو بيبقى يسوّد الطعمية لو اتركنت شوية أو طلعتيها من الفريزر بتلاقيها مسودة. أنا باحط بس معلقة صغيرة كده من البيكنج باودر عشان يدّيها خفية كده وهشاشة. وفي المرحلة دي أنا حطيت على النُص كيلو من الفول والخليط ده كله، حطيت حوالي نُص كوباية من المَيّة، نُص كوباية شاي من المَيّة، علشان خاطر تنعّم معايا الطعمية، وكمان تخلّي الطعمية بتاعتي تلِف زي ما أنتم شايفين كده. ما شاء الله طلعت عاملة إزاي. وبعد ما ضربتها كده خدتها بقى في الخلاط، خدتها كمان دور في الخلاط. لو أنتِ عايزاها ناعمة أوي زي ما أنا باحبها ناعمة أوي كده، عايزاها تكون خشنة بسيط خالص عاملة زي الرمل المبلول كده، تكتفي بالكاتشن وخلاص وما تعمليهاش في الخلاط. لكن أنا بصراحة باحب الطعمية ناعمة أوي كده، عشان ساعات باحط عليها بيض وباعملها كده زي العِجة أو البيض القرص، فما باحبش يبان فيها حبايات الفول اللي هي بتبقى صغننة عاملة زي الرمل كده. هاعبّيها دلوقتي بقى على حسب الكمية اللي أنتِ محتاجاها، عارفة أنتِ مثلًا أنتِ بتحتاجي كمية بقد إيه. الكيس ده لو إحنا هنجيبه من برّه مش أقل من 20 جنيه. وخدت قطع شوية كده من الطعمية، رشيت عليهم سمسم ورشيت عليهم كزبرة ناشفة، وهابدأ بقى أقليهم دلوقتي وأوريكم الطعمية بتاعتنا شكلها إزاي.
ده شكل الطعمية بتاعتنا بعد ما قليناها، ما شاء الله عليها جميلة، متماسكة اهيّة، مش فكة ولا أي حاجة خالص، بتقرمش خالص من برّه وكمان طرية وحلوة كده من جوّه، ناشفة كده وطعمها جميل، وتقدري تتحكمي بقى في الطعمية بتاعتِك لو أنتِ عايزاها ناشفة أو طرية زي ما أنتِ عايزة، تقدري تضيفي عليها مثلًا بيض وتعمليها زي العجة، أي طريقة أنتِ عايزة تعملي بيها الطعمية. عملنا كمان منها هنا 4 أكياسة كبار أهُمّة من النُص كيلو فول، وقلينا حوالي كيسين يبقى وفّرنا كتير جدًا. أنا جايبة الفول ده ب25 جنيه، وكمان جِبت له حاجات بصل وخضرة وكرات ب5 جنيه، يبقى ب30 جنيه. شوفوا بقى إحنا عملنا كمية طعمية قد إيه. لو وصلتوا معايا هنا للفيديو انزلوا اعملوا لايك واشتركوا في القناة. دمتم في رعاية الله.